السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا كلكم بالف خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا واحد ديسير اللي كيتحضر دغيا دغيا وبمقادير جد بسيطه. هو ان فلون باتيسيي، ان فلون اللي كيطيب في الفران وكيجي بحال ان ديسير زوين. غنخليكم مع لا غوسيت. هذه هي لا غوسيت اللي غنحتاجو باش نديرو ان فلون باتيسيي اللي كيجي غزال وكتحضريه للضياف وكتحضريه كيجي شي حاجه راقيه وزوينه وكيطيب في الفران. نخليكم مع المقادير. عندي هنا 130 غرام ديال السكر سنيده، زائد جوج ساشيات ديال فاني، وجوج بيضات زائد صفر ديال البيضه، و100 غرام ديال مايزينا، و20 سنتيلتر ديال كريم ليكيد، و 1 لتر ديال الحليب. غنقول لا recette en français. On a 130 grammes de sucre en poudre, on a 2 sachets de vanille, 2 œufs plus un jaune d'œuf, 100 grammes de maïzena, 20 centilitres de crème liquide et 1 litre de lait. On va passer pour la préparation. Alors, première chose, أول حاجة غناخدو الحليب ديالنا، غادي نديرو 750 مليلتر، غادي نعبروه بحال هكا. Première chose, on va prendre le lait, on va mesurer 750 millilitres. Voilà. On va le mettre dans un casserole. غنديرو الحليب ديالنا في شي كاسرونه 750 ml. On va rajouter 750 ml du lait dans une casserole. On va rajouter le vanille et le sucre. وغادي نزيدو عليهم سكر فاني والسكر سنيده. وغادي نحركوهم. On va tout mélanger. Et on va mettre sur le feu. وغادي نديرو فوق العافيه باش يفيض. ودابا غناخدو الحليب اللي بقى لينا. On va prendre le lait qui reste. On va rajouter les œufs. غنزيدو عليه البيض. Et on va rajouter 100 grammes de maïzena. وغادي نزيدو عليه المايزينا ديالنا شويه بشويه ونحركو tout doucement. On va tout mélanger. Et là, comme vous voyez, le lait, il est trop chaud. هنا كيف ما كتشوفوا معايا الحليب سخن مزيان. غادي نزيدو عليه بشويه بشويه لا بريباراسيون اللي درنا الاولى ديال البيض مع الحليب ومايزينا. Et là, on va rajouter la deuxième préparation qui était avec le lait et le sucre et le vanille et maïzena. On va rajouter tout doucement avec un mélange. غنزيدو بشويه بشويه وحنا تنحركو. On va rajouter tout doucement et on mélange en même temps. Comme vous voyez, c'est tout doucement. Il faut mélanger tout doucement. نحركو بشويه بشويه. من حدنا حنا تنحركو هو اللي تيولي خاتر. Et là, on va rajouter le crème liquide, 20 centilitres de crème liquide. ودابا غادي نزيدو 20 سنتيلتر ديال كريم ليكيد. بالنسبه للناس اللي في المغرب ما لقاوش كريم ليكيد ولا شي حاجه، يديروا كريم فريش. كريم فريش شويه خاطر.
le mettre dans le moule. Et là, on va prendre le moule de 20 cm comme ça. Je le beurrai. خديت هنا عندي مول درت فيه الزبده ديال 20 سم الى 20 سم. غادي ندير فيه لو فلون ديالنا comme ça. وهنا غادي نحاولوا نسرحوه شي شويه. On va laisser dans le four jusqu'à qu'on voit la pâte elle est bien dorée. غادي نخليوه في الفران مسخن على درجه الحراره ديال 200 وغادي نخليوه يتحمر من الفوق. عادي غادي نخرجوه. غادي نوريكم كيفاش غادي يجي منه. وهنا من بعد ما خرجته من الفوق كتشوفوا باقي سخون، خاصو يتحمر بحال هكا ويكون تحاولوا تشوفوا من الجناب الا كان محمر يعني رطب من التحت ومن الفوق. انا هنا درتو على لا شالور تورنونط. غادي نخليه حتى يبرد وغادي ندوزو باش نوريكم ملي غادي نقطعو كيفاش غادي يجي. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا الديسير كيفاش جا، كيجي شي حاجه زوينه وراقيه كتحضرها للضياف ديالك، شي حاجه كتحمر لك الوجه وكيجي رطب وزويون. كنتمنى ان شاء الله تكون لا غوسيت عجباتكم، وما تنساوش الى عجبكم فيديو تبارطاجيو وديروا جيم وتابوناو معايا باش يوصلكم الجديد. على بروشين فوا ان شاء الله. باي باي.